خلونا نتحدث ونولعها مع بعض على بطولة دوري أبطال آسيا وأوروبا وإفريقيا وكل الفرق الباقيين عبر الأصفر. تعالوا عندي انتوا اسألوا وأنا يلي بجاوب. هيدا أول سؤال ولك، هيدا أول سؤال منك الأول. الو دغري هيك مصورونا بالأول. دعينا اليوم نتأهل بايرن ميونخ، على حسب بنتي إذا بدها تتأهل. أنت مع بايرن أو لا؟ إن شاء الله تطلعوا برا ليه؟ بس يا أخي، يا أخي الاتحاد يا معلم أصلا تأهلوا عن طريق الخطأ. يحاول بكرة عرضية. الدوري الاسباني لنا ان شاء الله، النصر لبرشلونه، تشابي فرنانديز. روي يا اخي، انت المفروض تكون مع تشيلسي، ما انت بتشبه كانتي يا اخي، انت المفروض تكون مع تشيلسي يا اخي. شو برشلونه؟ كيف الاتحاد ممكن يفوز على الهلال؟ هن كلمتين بس، ارسل كلمة حلم او dream، يا اما بالعربي يا اما بالانجليزي، واحد منهم. حبيبي الكرة فوز وخسارة، يعني لازم تكون متقبل. ايوه ايوه، لا تبكي لا تبكي. تبكي. يلا استودعكم الله بكفى القد، يلي بده اياني يروح لعند الاصفر، بتلاقي كل شيء جوا، كل المقاطع جوا، حتى حكيت عن ميسي ورونالدو، الرابط هي قدام عيونك. هي فوت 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 يا اخي، فوت فوت.